السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن عادل، والنهارده هنتكلم عن حاجة كنت طالبها من شركة سو دوت كوم. طبعا أي حد بيبدأ يوتيوب لازم يكون عنده إضاءة كويسة عشان يعرف يصور الفيديوهات بتاعته، ودي أهم عنصر موجود في تصوير الفيديوهات في اليوتيوب. فخلينا نفتح مع بعض الحاجة اللي لسه واصلة لي ديت ونشوف فيها إيه. يلا بينا نبدأ مع بعض. مقفولة كويس. طبعا هو الحاجة اللي موجودة هنا طبعا السوفت بوكس، كنت طالبه، واللمض بتاعته، ورينج لايت صغير كده يعني صغير للديكور مش للإضاءة. دي أول حاجة. طبعا اللمبة بتاعتها خلينا نشوفها بعدين. دي برضه لمبة تانية زي ما احنا شايفين كده، ناخد على جنب. خلينا نسيبهم على جنب دلوقتي على ما نشوف كل حاجة موجودة في العلبة. ده صفر. طبعا هنطلع اللمبة دلوقتي وهنتكلم عن اللمبة اللي ممكن تجيبها للسوفت بوكس تكون كام واط، ويعني احسن لمبة ممكن تحطها في السوفت بوكس عموما. يعني بس ثواني بس نطلعهم كلهم الاول. تمام كده اللمبة كلها طلعت. اول حاجة بقى طبعا هنا زي ما احنا شايفين الستاند بتاع السوفت بوكس اللي هو اللي بيقف عليه. طبعا خلينا نفتحه ونشوفه. لازم زي ما انتم شايفين كده، ده الستاند اللي بيكون جاي مع اللي السوفت بوكس هيقف عليه زي ما احنا شايفين، وبيفتح بالطريقة ديت. تمام. انا هبقى اعمل لكم فيديو تاني برضو عن ازاي تبقى تركب الستاند وتحط السوفت بوكس عليه كل حاجة، وازاي تربطه، وازاي توقف السوفت بوكس عليه بالطريقة معينة عشان ما يقعش وانت موقف السوفت بوكس. تمام. تاني حاجة بقى نشوفها طبعا ده الستاند اللي هو التاني اللي بيكون موجود مع اللي بتاع السوفت بوكس التاني. انا طالب 2 سوفت بوكس، فده الستاند نفس النظام بتاع الستاند الاولاني زي ما احنا شايفين. طبعا هقول لكم السعر بتاع الستاند في الاخر، بتاع السوفت بوكس كله في الاخر هقول لكم السعر كام عامل كام. بس خلينا نشوف بس الاول كل حاجه موجوده في المحتويات بتاعه الشنطه ديت. تمام. ثانية واحدة. هنا طبعا بيكون موجود الحافظه بتاعه السوفت بوكس بتاعه الاضاءه اللي انت بتركب فيها. ده السوفت بوكس نفسه اللي بتركب فيه اللمض اللي هو الحافظه. خلينا نفتحها. زي ما انتم شايفين كده كل سوفت بوكس بيكون ليه 4 من المساطر ديت اللي هي بتتركب من جوه في الحافظه ديت. خلينا اوريكم برضو. ديت بتكون موجوده بنفس الشكل دوت زي ما انتم شايفين كده. بنجيب كل واحده من دولت. ثانيه واحده بس نشيل الاستيك دوت.
طبعا انا للاسف مش خبير في الانبوكسنج قوي يعني، استحملوني بقى في الفيديو شويه معلش. خلينا ايه واحده واحده كده. ديت بنجيبها هنا زي ما احنا شايفين الكاميرا، بنحطها هنا كده، وبنيجي تحت نفس المكان بيكون لها مكان تركب فيه في اللي هو السوفت بوكس نفسه اللي بيكون فيه اللمض. تمام. فهي اما بتعمل كده بيفتح معاك بالشكل اللي احنا شايفينه دوت، زي ما انت شايف بيفتح للاخر كده. تمام. دي الحافظة. خلينا نشوف بقى باقي الحاجة اللي موجودة في العلبة اللي بتاعت السيليكون. تمام. برضو هنا بيكون موجود اللي هو بتاع الشفاف اللي بينعم الضوء الابيض زي ما احنا شايفين اللي هو دوت اهو. ده زي ما احنا شايفين كده بيركب على اللي هي ديت بتاع السمرة اللي احنا شفناها من شويه ديت، بيركب عليها من فوق عشان يخلي الضوء يدي نعومه شويه على وشك، ما يكونش فيه شادو على وشك والكلام دوت. تمام. خلينا دي بقى نفس ده بتاع السوفت بوكس التاني، نفس النظام زي ما احنا شايفين. هنا بقى نيجي للسوفت بوكس نفسه زي اهو اللي هو الجهاز بتاع الاضاءه نفسه اهو زي ما احنا شايفين كده. ده السوفت بوكس ده طبعا اللي هو 5 لمبة زي ما انت شايف. في طبعا بيكون هنا 4 لمبة، بس انا انصحك بصراحة يعني بعد لما تجيب هات ال4 لمبة، لان ال5 لمبة انت هنا مش هتعرف اصلا تركب ال5 لمب مع بعض. يعني انا بعد ما اشتريته لما جيت اركب مثلا لما كنت بجيب اللمض وبجرب قبل كده، فاللمض هنا ما بتركبش ال5 مع بعض، ما بيركبوش لان بيكون مساحتها كبيرة، فما بتيجي تركب اللمبة اللي في النص دي ما بتركبش معاك. فانت هنا هات هو 4 لمبة احسن لك، بحيث انك هتوفر حتى هو الفرق بينهم مش كبير يعني 100 جنيه ولا حاجة، بس هتوفر معاك برضو لو انت لسه بادئ على اليوتيوب والكلام دوت، هتوفر معاك كويس. طبعا هنا السوفت بوكس من ورا بيكون فيه كل لمبة بتتحكم فيها لوحدها، زرار اون واوف زي ما احنا شايفين. بس هنا وزرار الباور زي ما احنا شايفين بيديك لمبة حمراء لما بتحط الفيشة بتاع في الكهرباء. طبعا زي ما احنا شايفين ده بقى هنركب مع بعض اللوند بتاعت السوفت بوكس اللي هو ال5 لمبة زي ما احنا قلنا دلوقتي. طبعا زي ما قلت لك ما تركبش اللوند، ما تركبش اللي في النص، اللمبة في النص ديت. لو انت جايب 4 لمبات كبار فركب اللي هم ال4 اللي في الطرف ووزعهم بشكل زي ما انت شايف كده، لان اصلا اللمبة ال5 دي مش هتعرف تركبها. فانا زي ما قلت لك كده اما تيجي تجيب هات السوفت بوكس 4 لمبة بس، بتركبها بالشكل زي ما احنا شايفين ده زي ما انت شايف كده. نطلع واحدة كمان. بس زي ما انت شايف كده اللمبة بتكون متركبة بالشكل ده. خلينا بقى نجرب مثلا اللمبة تكون عاملة ازاي. ثانية واحدة بس نفك السلك ده. ثانية واحدة. وده زي ما احنا شايفين طبعا بعد ما ركبنا اللوند بتاعت السوفت بوكس، طبعا الاضاءة واضحة جدا طبعا زي ما انتم شايفين. يعني حتى لو نورت دلوقتي بالسوفت بوكس على المكان اللي انا بصور فيه هتلاقي ان الدنيا بقت اوضح زي ما احنا شايفين دلوقتي. تمام. فزي ما انت شايف دلوقتي طبعا اضاءة السوفت بوكس وكل حاجة هنا بتتحكم فيها على حدة زي ما احنا شايفين.
كل زرار زي ما احنا شايفين لوحده دلوقتي، زي ما انا قلت لكم من ورا، اللي هو هنا في كل زرار بتتحكم في كل لمبة كده، انت بتقيد كل اللمبة زي ما احنا شايفين دلوقتي. فبس ده كان انبوكسنج بسيط للسوفت بوكس اللي احنا عملنا عليه يعتبر ريفيو بسيط دلوقتي. بعد كده باذن الله انا هبقى عامل فيديو تاني وهو متركب وازاي تركب السوفت بوكس عموما. بس عشان الفيديو مبقاش طويل دلوقتي فهنختصر الموضوع ان احنا عملنا انبوكسنج بسيط كده للحاجه اللي احنا شفناها دلوقتي. وطبعا نسينا الرينج لايت الصغير اللي كان جاي مع الحاجه، كنت انا طالبه. طبعا الرينج لايت ده زي ما احنا شايفين اهو، هو رينج لايت صغير بيركب بس ستاند صغير هنا كده بيقف عليه، اللي هو بتاع الصغيرة بتاعته ديت. تمام، بتتحرك كده زي ما احنا شايفين. بتتركب هنا تحت بالطريقة دي. تمام، انت ممكن بقى توقفها كده. بيكون لها ستاند صغير، يعني بيكون في حاجة هنا المفروض هو اللي ليها حاجة عموما، بس انا مش عارف هي ايه. هي دي. تمام تمام، دي كده. طب تربطها عشان تثبت في المكان اللي هتثبته فيه، يعني انت بتحاول تربط كده زي ما انت شايف، وبتوقفها كده بالشكل ده. بس هي بتكون هي مايله دلوقتي، هي بتقيد منين. خلينا بس نجربها مع بعض. هي طبعا بتشتغل باليو اس بي، مش كهرباء، يعني انت ممكن تحطها في اللابتوب بتاعك عشان تشتغل والكلام دوت. ثواني اجيب اللابتوب ونجربها مع بعض. طبعا جبنا اللابتوب وخلينا نجرب كده. احنا حطينا اليو اس بي. طبعا هي بتقيد 3 اضاءات. اول حاجه اللي هو الابيض ده، ممكن تغير في شدة الإضاءة بتاعتها، وممكن تخليها أصفر. وممكن تخلي اللون اللي هو الأبيض والأصفر اللونين ما بين بعض، وبتزود الإضاءة بتاعتها برضه. بس دي حاجة كده أنا جايبها يعني زي حط، مش هعتمد عليها كإضاءة قد ما هعتمد عليها في زي ديكور كده عموما. بس ده كان كل حاجة عن الأنبوكسنج اللي احنا شفناه دلوقتي، السوفت بوكس والرينج لايت. ما تنساش بقى تعمل لايك للفيديو. السعر السوفتين بوكس دولت هم عاملين 1500 جنيه اللي هو ال5 لمبة. ممكن تجيبه ب1400 جنيه. لو هتجيب ال4 لمبة واللونات ديت، ممكن تجيبها بقى من عند اي حد جملة مثلا، هتكلفك حوالي 500 جنيه. او لو انت مثلا بقى بتجيبها من حد تاني ممكن اللونات تكون غالية شوية. فانا يعني بقول لك احسن حاجة انك تروح تجيبها من عند حد جملة، هتوفر معاك كتير جدا. بس ده كان كل حاجة في الفيديو بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد، وتفعل زر الجرس. ولو حابب نتكلم عن حاجة جديدة في الكومنتات اكتب لنا اي حاجة اللي انت حابب نتكلم فيها الفترة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.